بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القران خلق الانسان الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر والسماء رفعها ووضع الميزان الا تطغوا في الميزان بالقسط ولا تخسر الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل والحب ذو العصف والريحان فباي الاء ربكما تكذبان خلق الانسان من صلصال <سؤال> كالفخار وخلق الجاهل فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ